بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم لا سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. واقعی یہ تو شوبان ہے بھائی، واقعی شوبان ہے. سبحان اللہ. والله أكبر والله أكبر.